ماليزما تنمير الشياع يقول تمسمونين نادي حضر لصحفيين المرشحين من مادم تمسمون العلم نواشات القرب لاسم ترحاب شيقان لو انتيني أي مزدغن خنيفرة أي مزدغن تمناط خنيفرة مرحبا يسون لا أن يفوز كوفوز لا أن سمرار الرأي لا ريزغة مطوط لونا إسحان لونا ضعفين لا أنخدم تمناط نخ لا أن يتيق من دوام إخواني أخواتي تحية جمعوية بيئية تحية لكل الفاعلين لشركائنا للصحفيين لكل من ساهم في إنجاح هذه الأيام البيئية الثانية تحية للأساتذة الأجلاء لمن تحمل عناء الصفا لتلبية الدعوة تحية للأستاذ الحسن شيلاس ابن البلد أيها الإخوة والأخوات حلم كان يراود جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض والأمل معقود عليكم لتحقيقه. الحلم هو ربط جسور التواصل بين الجمعيات من جهة وبين الجمعيات والمنتخبين. الحلم هو اعتماد المقاربة التشاركية، هو إشراك كافة الفاعلين لتحقيق التنمية المستدامة. أردنا لهذه الأيام البيئية في نسختها الثانية أن لا تنحصر فقط على 3 أيام، بل يجب أن تتوزع الأنشطة على طول السنة. وقد قمنا بتنظيم يوم تواصلي حضرته بالضبط 49 جمعية من كل أنحاء المنطقة، وتجسدت استجابة الجمعيات في اقتراح أنشطة أنجزت في مريرت، في آية إسحاق، في القباب، كاف نسور، وفي خنيفرة. هنيئا لنا بهذا التقارب. نتمنى أن يتجسد شعار هذه الأيام على أرض الواقع يدا في يد من أجل تدبير الشأن البيئي. وحتى لا أطيل سأترك الكلمة للأستاذ الحسن شيلاس لكي يقدم عرضا تحت عنوان un développement durable de la province de Khnifra. سؤال مستقبل. ولتفضل الأستاذ شيلاس وشكرا. شكرا أخ. أولا أود أن أتقدم بتشكراتي الحارة للحضور الكريم الذي أبدى اهتمامه بهذه الأيام البيئية وحضوره اليوم معنا. وأود كذلك أن أتقدم بتشكراتي للإخوان في جمعية أساتذة مدرسي علوم الحياة والأرض بالمجهود اللي تيقدموه واللي تيبذلوه من أجل تنمية الوعي البيئي إقليم خنيفرة والنهوض بهذا الإقليم. أنا اليوم جيت ماشي باش نقول لكم شي حاجات اللي ما تعرفوها، أنا جيت اليوم باش نتبادل معكم تساؤلات، وأظن أنه في التبادل في ليشونج سمحوا لي غادي نكون شويه مرات بالدارجه ولا شي العربيه لان السنه العربيه ولكن
أنا أظن أن التبادل في الحوار فاش تيبان الضوء، تتبان الدنيا، تيبان الأفق. أنا غادي نحط اليوم أسئلة ما أظن بأنني عندي الأجوبة ديالها كاملة، وأظن أنه إلى هذا الحوار استمر وتنمى وكان على أرضية واقعية فيه صراحة، ممكن أننا نكونوا وعينا بالوضعية ديالنا ونجاوب على السؤال: لماذا لم تتقدم مدينة خنيفرة؟ لماذا لم تتقدم المنطقة بجميعها؟ لماذا لم نكن في الركب التي يعرفوا دابا حاليا صفو البلاد؟ كاين ديناميكية، كاين جهات الشمال الجنوب الأطلس المتوسط، الجبل بشكل عام لا زال يعيش على الهامش، لم أقل لا زال يتمشى بخطوات ثقيلة وبطيئة. الموضوع اللي اخترته اليوم المداخلة ديالي هو التنمية المستدامة لإقليم خنيفرة، السؤال المستقبلي. كيفاش خاصنا نديرو؟ كيفاش خاصنا نجاوبوا على هذا السؤال؟ وشنو هما الأخطاء اللي درنا؟ كيفاش يمكننا نتجاوزوها؟ غادي نبدا العرض ديالي بواحد صورتين معبرتين لمدينة خنيفرة. صورة أخذت في الستينات وهي لوحة، وصورة أخذت في أواخر 2010. أنا أظن أن هذا السؤال غادي يبقى يطرح: ماذا تغير في خنيفرة؟ في منطقة، في نفس المنطقة البلاصة اللي تصورت فيها خنيفرة في الستينات أخذت صورة بالتكنولوجيا الحديثة. أظن أنه تغيرت أشياء كثيرة. ممكن تقولوا لي تغير الماء، تغير الجنابات ديال المربع، تغيرت السكن، تغيرت السكنات، تغيروا المباني، بزاف ديال التغييرات اللي تيخليني انا نقول بانه اللي تغير كثير، لكن تغيرت واحد الحاجه اللي مهمه جدا، هي علاقه الانسان بالمجال. الانسان تغير والمجال تغير، وفين تنكونوا تنخدموا بهذه المعطيات بجوج. ما تنولوش نهضروا على لو تيريتوار يعني ليكو سيستيم، نبداو نهضروا على واحد المجال اخر جديد اللي هو البيزاج، المنظر. ماشي بالمفهوم ديال المنظر هو المنظر شي تتشوف، ولكن انت تكون فهمتي مدى العلاقه بين الانسان والمحيط ديالو، مدى التاثيرات اللي تتكون بين الانسان والمحيط ديالو، كيف يؤثر الانسان على محيطه وكيف يؤثر المحيط على انسانه. هذه المقاربه انا اظن انها حاليا في المقاربات ديال التنميه هي مقاربه جديده. خدموا جميع الناس اللي فكروا في التنميه مقاربات ديال المجال التيريتوار ديال ليكو سيستيم، ولقاو بانه هذه المقاربات تبقى رغم جديتها رغم فعاليتها في بعض الاحيان تبقى قليله وضعيفه، لانها ما تشتتش جميع المعطيات. ومقاربه المجال بيزاج لاندسكيب، ما عرفتش الترجمه ديالو بالعربيه، هي اللي تكون مقاربه شامله، تحاول تاخذ كاع المعطيات، ولكن قبل خصها دير واحد التشخيص المكان اللي بغينا ننميه. هذا التشخيص يجب ان يكون تشخيصا ناجحا. راه الا خلينا في لابروش ديال ليسباس ديال البيزاج خلينا واحد المكون ما فهمناش، ورغم انه يكون مكون صغير وما باينش، فبعض الاحيان يمكن ياثر على البرنامج التنموي الكبير. فهذه المساله ديال الوعي بجميع المكونات بدون تراتبيه، ما تقولش بان هذه صغيره ما ناخذهاش بعين الاعتبار وهذه كبيره ناخذها بعين الاعتبار. انا اظن انه هذه المقاربه هي ناجحه. دونك هنا غادي نحط لكم واحد تصنيف ديال شنو هو البيزاج.
التعريف. وهذا ان حاليا كما قلت بان الوعي بدا يكبر بزاف في اوروبا. هما اللي دايرين حاليا دابا دايرين اتفاقيه دوليه على البيزاج تيسميوها لا كونفونسيون اوروبيان دو بيزاج، بدات غير 2006. راهم حتى هما داروا الاخطاء وهما اللي تيغلطوا ماشي مرات، لان حنا تنتبعوهم تنقلدوا وتنديروا بزاف ديال التقليد الاعمى اللي تيخلينا اننا نديروا بحالهم شي مرات، حتى في التعليم، حتى في السياسات التعليميه، حتى في السياسات البيئيه، حتى في السياسات التنمويه. وهنا هما قالوا بانه ان تيريتوار الا بغيتي تفهموا خاصك تشوفوا في علاقه ديال الانسان ما هو الانسان او لو سوسيال ما هو طبيعي، وتشوفوا في العلاقات الجدليه. هذه هي التعريف اللي عطاته لا كونفونسيون اوروبيان ديال البيزاج. وبهذا التعريف تيحاولوا يشوفوا المنظومات الايكولوجيه، تيقولوا بان اكثر من الايكو سيستم او من منظومه بيئيه. المنظومات البشريه الاجتماعيه هي اكثر ما تكون هي منظومات ايكولوجيه. وهذا تيهمنا بزاف في اقليم خنيفره، لاننا حنا تنقولوا دائما باننا عندنا الغابه، عندنا الماء، هادو دي زيكو سيستم، ولكن الا خدمنا عليهم غير اون طونك ايكو سيستم راه غادي درنا الخطا الكبير. خصنا نخدموا عليهم اون طونك بيزاج، انسان كاين تماك عاش فيهم انسان منذ قديم الزمان. الجبل، المنطقه الاطلس المتوسط يمكن من المناطق الاولى اللي كان فيها بنادم في المغرب. منين ظهر بنادم في الارض، منين جا المغرب، اول مواد ولا اشياء اكتشفت في الاطلس المتوسط حتى الانسان القديم. يعني انه اي عمل غادي نقوموا به خاصنا نحضروا هذا الوجود الانساني. باش نجي ونقول غادي ندير منتزه وطني لاقليم خنيفره. المنتزه الوطني لاقليم خنيفره او ما يسمى بالمنتزه هو مجال انا اظن لا يناسب المجال البيئي في المغرب، لانه نقولوا البارك ناسيونال ماشي حنا في كندا في استراليا عندنا الاف الهكتارات خاويه ما فيهاش بنادم. عندنا بنادم ما يمكنش تسدوهم على بنادم. هذا المجال خصنا ننميوه بالعلاقه بين الانسان والطبيعه. هنا تيولي ان حتى سوء فهمنا هذه العلاقه ديال تنبقى نخرجوا بعض القرارات ولا بعض التصنيفات اللي ماشي مناسبه. يعني انا بالنسبه لي هذه هي الاشكاليه الاساسيه، لان حطينا غير اشكال حاليا دابا منهجي ديال العمل كيفاش غادي نفكروا جماعه. انا بالنسبه لي هذو اشكاليات نحطهم لكم وانا بغيتكم تفاعلوا معايا فيهم، واظن انه في النقاش نبغي نسمع لكم اكثر على هذه المسائل اللي تنقترح. ما عندي حتى شي حاجه واجده. وهاد لا كونفونسيون ديال البيزاج تتقول ان حمايه البيزاج هي حمايه اكثر ضروريه، وبان الا تواجدات خاصها تكون في اون فولونتي انستيتيسيونيل. هنا غادي نطرح السؤال ديال لماذا الاطلس المتوسط لم يستفد من مؤسسه مجاليه كما عرفته الجهه الشماليه، كما عرفه الجنوب، جهه تنميه المغرب الشماليه، جهه القليم الجنوبيه. لماذا لم تكن هناك جهه او مؤسسه تهتم بتنميه الجبل اقليم خنيفره؟ هذا الابروش ديال البيزاج يمكن نقدروا نقولوا عليها في التعريفات ديال السوسيولوج ديال علماء الاجتماع تيديروا لها واحد الادابتاسيون تيسميوها لابروش ايكو سيستيميك، اللي تيقول لك هي مقاربه ديال التسيير ديال لا جيستيون ديال الموارد الطبيعيه، ديال الموارد الماء والارض والغابات، ويحاولوا ما امكن انهم يلقاو هذه المعادله الصعبه ما بين لا كونسيرفاسيون والتنميه. لانه شي مرات نقولوا غادي ننمي وخاصنا نديروا لا كونسيرفاسيون، شي مرات هذه المعادله ما تكونش صحيحه، ويمكن حتى هادو داروا اخطاء والناس تراجعت عليهم، حنا مازال ما بغاش نتراجعوا عليهم. هذا المفهوم ديال التنميه المستدامه او لو كونسيبت دو ديفلوبمون ديورابل، كاين الناس دابا اللي قالوه في ريو دي جانيرو تراجعوا عليه،
تيقول لك سي اون ابروش كالفودي تجوزات ما يمكنش نحكموا على مناطق مهمشه متخلفه ونقولوا لهم راه بغينا نديروا الديفلوبمون ديورابل وبقاو سادين على راسكم ما ديروا حتى شي حاجه، راه تتهمنا الحيوانات وتيهمنا البخوت وتيهمنا الحوت وانتم محكوم عليكم تبقاو دائما سو ديفلوب. دونك هذه المعادله بين التنميه المستدامه والتنميه الاجتماعيه وبين الحفاظ على البيئه خصها تكون في هذا لابروش ايكو سيستيميك اللي تلقى التوازنات بلا ما نديفافوريزيو هذه بلا ما نضيعوا هاد الناس ونلقاو لهم حلول ونلقاو لهم موارد اخرى ونحاولوا على الطبيعه، لان الطبيعه بدونها ما يمكنش تكون، ولكن لا يمكن ان ناخذها منها نوليو حنا من متعصبين للبيئه ونقولوا بما ان البيئه تتدهور غنسدوها ولو انه يقتضي الحال ان الناس ما يتطوروش. هاد لي دو ابروش دا بيزاج ديال الايكو سيستيميك تيخدموا بواحد الادوات، تيخدموا بواحد دو زوتي. انا غادي نقترحهم عليكم عاوتاني كذلك ونناقشهم معكم وغادي نرجعوا نشوفوا واش اكتيفمون نقدروا نديروهم في كليم خليفه. ما يسمى بالانتيغريتي ايكولوجيك، سادير ان المنظومه تكون متوازنه وتكون متكامله وتكون حيويه. مثلا نقولوا لانتيغريتي ايكولوجيك لدرجه انه ما تبقاش واحد تيقول شي واحد انا انتيغر مع راسي، انا منسجم مع راسي، سادي عنده كاع ان ايكيليبر مع راسه. تنقولوا واش المنظومات الجبليه البيئيه واش هي منظومات اللي منسجمه مع نفسها، سيتادير انها ناشطه وفعاله وقادة تعطينا كشي تنقولوا عليها. تنقولوا عندنا لو شاتو دو، عندنا الغابه، واش هذه المنظومات عندها هذه الانتيغريتي ايكولوجيك، واش باقيه فيها الانتيغريتي ايكولوجيك ولا هذا مفهوم قديم. راه كنا ورثناه شويه من الكتابات اللي تنقرا، كتابات ديال الثلاثينات الربعينات، يمكن كانت الغابه وكان المجال الغابوي والجبلي انتيغر سوغ لو بلون ايكولوجيك، كان خدام، كان تينتج. دابا الغابه في الاطلس المتوسط ما تتوالدش بوحدها، خاص البيئه والغابات يسهروا ويولدوها ويحظيوها ويخافوا عليها. كاين بعض الانشطه الاقتصاديه والاجتماعيه تتخليهاش تتحرك، واكثر من ذلك ان عندنا الغابه ولات بحال سمحوا لي كاين شي واحد هنا قرع بحال راس القرع مزلعه. الغابه ما بقاتش حيويه. راه الغابه الا دخلتوا ليها انا اظن ان النظره ديالكم للغابه تغير ملي كتقلبوا كتشوفوا تحت الشجر واش كاين شي حاجه اللي تتخلف. راه الغابات هي تنسميها غابات فوسيل، بحال شي حاجه من بقايا الاطهار، ما بقاتش فيها، ما بقاتش التكامل، ما كاينش تلاقي. حتى الحيوان الا عاش في شي طرف ما تيقدرش يدوز في الطرف الاخر. نعطيك على سبيل المثال بعض الحيوانات اللي هي مؤشره بيئيه للغابه اصبحت تنقرض. القرد اللي تيعيش في الغابه اصبح حاليا من الانواع المهدده بالانقراض على مستوى العالم، لانه ما بقاش يقدر يتنقل من طرف لطرف، باش يعيش في واحد 6 كيلومتر 7 كيلومتر وتيبدا يتولد غير مع خوتو مع كات، لدرجه انها تتهبط القدرات ديالو البيئيه والجينيتيك اللي تيعطيه بعض الامراض والخصوبه ديالو تنقص. هذه الغابه اللي فراغمونتي اني بلو انتيغر، ان لانتيغريتي ايكولوجيك دي فوري ما بقاتش بشكل متوازن وبشكل فعال. هنا غادي نطرحوا السؤال، لان في لابروش ديال البيزاج غادي نخدموا على واحد المساله اللي هي جديده، هما لي سيرفيس ايكولوجيك او الخدمات البيئيه ديال المجال ديال التيريتوار ديال الاسباس ديال البيزاج. ان البيزاج ملي تيبدا يخدم ويكون متوازن تيعطينا خدمات، وهذه الخدمات هما اللي يمكننا نستافدوا منهم ونتفاعلوا معهم. ملي تيولي ان اسباس ماشي انتيغر خدماته البيئيه تتكون حتى هي تنزل. وهنا غادي يولي الاشكال، واش حنا دابا في جو سكو جو فو بارطاجي مع الاخوان ديال لا اس بي تي مع الحضور الكريم، مابقاوش نهضروا نقولوا باننا تنبروديو الغابه لو بوا وعندنا الماء. يمكن هاد المنظومات راه ما بقاتش انتيغر وما بقاتش متكامله، راه يمكن حتى تعطينا شي حاجه اللي يمكن ماشي صحيحه. خصنا ننتبهوا لهاد المسائل
ونقولوا إلي طون واحد حان الوقت نخفوا شويه الطريقه باش نتعاملوا معها، ربما انه باقي الامل اننا نصلحوا. كاينه واحد المساله اخرى اللي مهمه جدا، هي لا فوكاسيون ايكولوجيك ديال المناطس. اون فوكاسيون هي انا عندي تلقى شي واحد عنده شي فوكاسيون انه يكون رسام، يكون فنان، يكون مبدع. الاطلس المتوسط او الجبل عنده حتى واحد لا فوكاسيون من قديم الزمان، واي سياسه نمويه ما راعتش لا فوكاسيون ايكولوجيك ديال المناطس غادي تكون سياسه ماشي تنمويه. شنو هي لا فوكاسيون ايكولوجيك ديال المناطس؟ عندنا اون اغريكولتور فيفري، فلاحه معاشيه. الأطلس المتوسط لن يكون ولن يصير مجالا للفلاحة المتقدمة والمتطورة، لأنه طبيعة الجبل، طبيعة الحجر، طبيعة الأرض لا تشجع فلاحة متقدمة ومتصنعة. وماشي عيب أنا نقول هذا الرجل، لأن لا نشوف بأنه ماشي تنحكم على أن الجبل ما خصوش يتقدم على مستوى الفلاحة، لأننا نعرفوا هذه القضية، لأنه الفلاحة طبيعة الأرض في الأطلس المتوسط طبيعة هشة. الكالكير واش اسمه بالعربية؟ الكيس ماشي قوي، ماشي غني، ماشي بحال التيرس، ماشي بحال الأرض ديال وماشي يشدش الماء، تيدخل الماء الأرض. إنه أي فلاحة غادي نديرو فيها خصنا نزيدو لها لي زونغري، خصنا نزيدو لها لي بيستيسيد، خصنا نزيدو لها نحتضنوها بزاف، ولكن اللي خطر جدا ان كاع الشيء اللي غادي نزيدو غادي يهبط للارض، غادي يهبط للماء. اظن حاليا لو مشيتو قلبتوا الماء اللي تشربوا غادي تلقاو الطفوه راه بدات يدفعوا فيه بعض المواد اللي ماشي صحيح، لان جايه من هذه المساله اننا ما راعيناش لا فوكاسيون داغريكولتور ديال الصول ديال المناطس. قديم الزمان علاش هذوك الناس ما داروش الفلاحه المتقدمه؟ منين جاو حتى لي كولون ما بغاوش يديروا هنا في الأطلس المتوسط الفلاحه المتقدمه داروها في الارض، لانهم عاو بان عنده اون فوكاسيون ايكولوجيك اغريكولتور فيفري. وهنا اظن انه واحد التحيه اللي نقولها للناس ديال الأطلس المتوسط، لانه هذه لاغريكولتور فيفري دارت واحد العمل ما يمكنش يديروه كبر المختبرات الدوليه، سكون ابل لو ترافاي دو سيليكسيون ديال الانتقاء الطبيعي. لي فاريتي ديال لو بلي اللي داروها الفلاحه مالوغوزمون مشات من دخلت فرينه ديال الكوبيراتيف، مشات ان ترافاي سيكولير فيه الاف السنين، والناس تخدم على واحد فاريتي دو بلي ادابتي للمناطس، ادابتي تيقبل على البرد، تيقبل على لو جيل، تيقبل على الثلج، تيقبل على حتى الجفاف. بما اننا السياسه النمويه ديال الفلاحه والاصلاح الزراعي جبنا واحد لافاريتي ديال الفرينه ديالها اللي ما انسجماش معاه، وهذا العمل راه ما عمره ما يتخلف على الاطلس المتوسط اننا نضيعوا عمل جبار قاموا به فلاحه في الجبل، ما عمره ما قراو لا جينيتيك لا بوتانيك لا والو، وسيليكسيوناو الفتاه الراويت وسيليكسيوناو القمح دي فاريتي اللي ما بقاوش. تمشيو للسوق تلقاو شي حوايج اللي الاطلس المتوسط ما كانش تيبرودويهم. هذا تنقول بانه ها الخطا فيما اننا واحد الباتريموان، سي باتريموان ديال السكينه ديال الهيومانيتي بالسياسه النمويه الفلاحيه ما راعيناش، وضربناه على الحائط وجبنا حاجات اخرين، ربما لاننا بغينا ناكلوا الناس بزاف. لا، الدول اللي تحترم نفسها تدير اموال لي بونك دو سيمونس قبل ما يبداو شي برنامج، تيشدوا الزريعات الكاينين كاملين وتيحطوهم في ابنار ثلاجات في وسط الجبل تيخليوهم، لانهم تيعرفوا بانهم هذاك هو الجواب على اي فتره ديال المجاعه وديال الجوع. تيكون فتره تنجبد لي فاريتي لوكال هما اللي تيجاوبوا على الاشكاليات النمويه الخطيره اللي تعرفها بعض المناطق. هذه كاينه الا مشيتوا شفتوا برا راه تلقاو دي بونك دو سيمونس في الجبال في سويسرا، سي دي غروند بونك، سي دي غروند كافير فيهم ثلاجات بي دوغري وفيهم دي غرين، واللي بقى فيها لقيت دي غرين ديال الاطلس المتوسط خداو لو بلي، خداو لي توت لي
الفاريتي ديال الاطلس المتوسط حتى شادينها تما، لانهم تيعرفوا بان هذاك المجهود ماشي مجهود سهل باش يتبحر واحد القرار ديال واحد وزير الفلاحه ما بقاش مشى. لا فوكاسيون الثانيه ديال الاطلس المتوسط هي تون فوكاسيون سيلفيكول. هاد الشجره راه مزيان خاصها تقطع الشجره، راه ماشي عيب، راه ماشي من هذوك الناس اللي يقول لكم ما تقطعوش الشجره، راه الشجره ما قطعناش تيموت. اظن ان المياه والغابات هذه اتفقوا معايا في القضيه. لا سيلفيكولتور خاصها تكون عقلانيه وتكون منضبطه، العمل تيدخلوه المياه والغابات، انا لا اظن انهم لا يتقنونها وعندهم خبره ويعتبرون من النجاعات اللي ما كان. دونك الاطلس المتوسط عنده هاد لا فوكاسيون سيلفيكول، il برودوي دي فوري، عندنا دي فوري والجبل بشكل عام عنده هاد لا فوكاسيون سيلفيكول، اللي تيسميوها الخضراء اللي تيخدموا على لي فوكاسيون دي الصوت تيسميوهم سيلفو باستورال، اون فوكاسيون سيلفو باستورال. الفلاحه الغابه والرعي تيعتبروا الفلاحه فيفغيه ثانويه. هاد لا فوكاسيون ديال الغابه معروفه، يمكن نقول لكم ان عندنا لي كروند فاريتي ديال ولي زيسونس فوريستير اللي مهمين في المغرب، كاين عندنا في الاطلس المتوسط، كاين عندنا في خليفه. اكثر من ذلك عندنا في نفرا تعتبر من المنتجين على المستوى الوطني، ولي سوبرفيسي فوريستير خليفه هي كبيره فيه 64% ديال لي كوفر فوريستي في خليفه. دونك هذا مهم هو جدا. هذا لا يعني هذا الكلام ما تفهموش مني، انا تنقول لكم راه حنا ولينا غادي نكونوا منطقه برودكتريس دو بوا. حنا عندنا هي فوكاسيون سيلفيكول، مي برودكسيون دو بوا هنا يمكن نختلف مع المياه والغابات، انا نختلف مع الناس اللي في المجال، ان لو بوا ماشي حنا مصنعين ولا منتجين الخشب، ماشي بحال افريقيا تروبيكال الكونغو ولا غانا ولا بحال البرازيل. الغابات تتجدد بواحد الشكل كبير، حنا الغابات ديالنا ما تتجددش. انا قلت لكم بانها ما بقاش عندها لانتيغريتي ايكولوجيك، ما تبقاش تتجدد بشكل مستمر، يعني انه اذا كانت شي غابه راه عندها مهام اخرى، ماشي غابه ماشي انها تعطينا لو بوا فتعطينا شي حاجه اخرى غادي نشوفوها منها. لا فوكاسيون ولا فونكسيون برينسيبال ديال الاطلس المتوسط عاوتاني انا بغيتكم تبقى تغيروا من هنا قدام، ما تقولوش عندنا حنا لو شاطو دو، حنا ماشي شاطو دو، حنا اون زون دو برودكسيون دو. في وسط الجبل كاينين معامل ما تقدرش ديرهم الميريكان باش تصاوب الماء. الجبال اللي كاين الجبال داخلهم كاين مصانع دارتها الطبيعه تتخلق لنا الماء، تتصاوب الماء، تمشي تدري الماء، تخرج لنا الماء. وكاع الويدان الكبار ديال المغرب تيخرجوا من هذا الجبل. هذا الجبل تيخدموا تيشد الماء، راه ماشي يشد هذا الشتا، تيخرج بالواد المربع. الا تحت الشتا راه المربع خدام الشتا ولا الشتا، راه حتى فيه الجفاف المربع ما هبطش الليبي ديالو ولا ما هبطش بزاف. يعني انه شي حاجه داخل الجبل ديال صناعه الماء خصنا نعرفوها. عندنا هذا الجبل تيصنع الماء، وهذا الماء تيستافد منه المغرب كامل. صناعه الماء او خليفره راه الصناعه ديالها الكبيره هي صناعه الماء، ماشي صناعه السيارات. تصنعوا الماء وما ادراك من صناعه الماء. وهذه عندنا الشاطو بحال حنا شادين الماء تنعمروا في واحد السيتيرنا وتنفرقوا حتى نصنعوا الماء. وهنا اللي بغيت هذه المفارقه الجديده، اننا ماشي تا غير تنشدوا الماء تنستوكيو تنعطيو لهم، ولكن تنصنعوه. لان الاطلس المتوسط الا مشى خسر، هذه الصناعه اللي تخسر ديال الماء. يعني انه يمكن نقول، وهنا غادي نزيد شويه، غادي نكون شويه فيها باش نكون الاطلس المتوسط والخليفره. الا كانوا تيقولوا النيل هو اللي صاب مصر، فالاطلس المتوسط هو اللي صنع المغرب. السيفيليزاسيون المغرب اللي توالت في المغرب لولا الجبل لما كانت هذه الحضاره، لانها هي اللي جابت الماء. النيل تيقولوا صنع مصر، حنا الويدان اللي جاوا من الاطلس المتوسط هما اللي داروا الحضارات. غادي نبغي شي شويه باش ما نبقاش عندنا مناطق رطبه. انا تنمشيو انا خاطر نمشيو على مناطق رطبه، ما يمكنش دوز هاد الوكازيون بلا ما نهضر لكم على المناطق الرطبه. المناطق الرطبه في كليم خليفره متنوعه
كبيرة، ويمكن نقول لكم بأنه آخر المنظومات البيئية ديال الماء العذب في شمال إفريقيا باقية في الأطلس، جبال الأطلس، الأطلس الكبير والأطلس الصغير والأطلس المتوسط. آخر المنظومات ديال الماء العذب وبعض البحيرات اللي كانت منتشرة في الجهة البيوجيوغرافية اللي هي من المغرب حتى دول البلقان حتى شمال أوروبا. كانت بحيرات في هذه المنطقة كثيرة ونشفات وتغيرات لأن كانت تغيرات مناخية. لآخر المنظومات باقية في الإقليم ديال إفريقيا. قبل ما زقزا راه بحال قلتي شي حاجة من بقايا واحد العهد قديم ديال واحد المنظومات البيئية. راه ملي تيجيو ليه بعض الباحثين راه ما تيجيوش يشوفوه باش كلاك، تيجيو يشوفوا فيه ما كيفاش كانت المنطقة في واحد العهد ديال تقريبا حتى 4000 5000 سنة. تيسميوها لي باليونولوج، تيخدموا على دي كارت، تيهزوا دي بريليفمون من هاد المزكزة وتيعطيوهم هاد المعلومات كيفاش كانت هاد المنظومات الايكولوجيه في المغرب، لدرجه انهم فهموا بان واحد الوقيته ما بقاش الارز، واحد الوقيته كاع الارز انضطر من الاقليم، انضطر من الجبل. واحد الوقيته تيقول لك بانه وقعت حرائق كبيره في الجبل، كان غير الا تعرف العافيه تطفاش 5 شهور 6 شهور. هاد الوراقه قبل ما مزكزه بحال قلتي واحد لابور نوار ديال المغرب اللي تيجيو يديروا لها قراءات تيفهموا بها شي حوايج. انا كنت جات كان التسعير نقولهم لكم كان فيها لو رينوسيروس، شي حاجه اللي تجيك تقول انت الرينوسيروس كانت غير في ادغال افريقيا، كان في قالوا لها زلزال ولا يخفى عليكم انكم عارفين كانت غير الطونطير في الستينات وكان هاد المنوعات. دونك هاد المناطق الطباع كاين تقريبا 15 بحيره دائمه في هاد لا ريجيون. لا فوكاسيون ديال الراي سي اون فوكاسيون ديال الاطلس المتوسط. منين بدا الانسان في هذه المنطقه هو تيدير الراي. احنا بالنسبه لنا قيمه ثقافيه، قيمة حضارية. الرعي قيمة حضارية، ولا لا أقول الرعي الجائر، لأن شي مرات راه اللي تيطلق الحوالة في الجبل راه ماشي الناس الجبل، راه جاي من طنجة لأن عارف بأن لعب فابور وبأنه حتى واحد ما تيراقبو وبأنه هادي الحلي غادي ياكل 20 شجرة ديال الأرز غادي يبيع الكيلو غير 10,000 ريال. أنا أظن أنه كون ندخلوا القيمة كشي ديك الحلي أصل الكيلو ديال اللحم يتباع ب 40,000 ريال ولا أكثر. وهاد المسألة ديالها هاد لافوكاسيون باستورال خاصها تبقى دائما عندنا اون فالور ثقافية ديال واحد النوع من الأنشطة اللي عرفهم المنطقة اللي انضمت للإنسان في تنقلاته بين الأزاغا وبين الجبل، لأنه خلق حتى طريقة ديال الحماية. هاد لاكتيفيتي خلات الإنسان يوعى بالبيئة قبل ما يدار هادشي ديال الثقافه البيئيه. كان الناس عارفين بانه البيئه خصها تتعاون عليها بشحال هذه كراس هاد الاكتيفيتي ديال الراي. اكدال راه الا قلتو راه الاركيولوجي ديال الثقافه، والناس دير اكدال تيشدوا واحد البر واحد الطرف ديال الارض ما تيراعيوش فيه باش يخليوه تيتوال ويدير الزريعه عاد تيطلقوا فيه. وهلما زراعة الذي بقاو بأنهم داروا حتى كيفية توزيع الماء وكيفية توزيع الخيرات وترضى والحرث وشي. هنا غادي نقول لكم ثاني واحد المسألة أخرى اللي مهمة جدا، هي سيت اون فوكاسيون ديال الأطلس المتوسط، وهذا اعتراف دولي بدينا يشهدوا لنا به الناس اللي تيهتموا بالمجال والعلماء. الأطلس المتوسط تيسميوه دابا قطب حامي هوت سبوت دو بيوديفيرسيتي. الأطلس المتوسط في الكلاسمون مونديال تعتبر من 48 منطقة دولية حامية من أجل في البيئة. الهوت سبوت دو بيوديفيرسيتي الأطلس المتوسط يعتبر من هذا المناطق، يعني أنه هذا المجال هو مجال أساسا للتنوع البيولوجي، الحشرات، النبات،
غادي نجيو نقولوا بانه غير شحال من نبات عندنا في الاطلس المتوسط في خنيفره، عندنا اكثر من 1000 نوع ديال النبات، وفيهم اكثر من 200 نوع مستوطن ما تيتوجد غير في الاطلس المتوسط، تقنابيل لي زيسبيس انديميك جربوا ديال ما كاينش في العالم غير في الاطلس المتوسط. هنا ملي تنهضر على التنوع البيولوجي تيجيني واحد الفيرتيج، تنقول اودي واش شي حاجه وقعت. تمشيو تلقاو بانه غير جويه الازياء كاين الديناصور، كانت الحفريات بينات شي حوايج خطيرين لانه كانت حيوانات هنا. الانسان اللي عاش في المنطقه رسم شي حيوانات كنا تنشوفوهم دابا تنشوفوهم غير في قناه ديال الطبيعه. وليلي يعني في الاطلس المتوسط كتجيو الرومان تيصوروا شي حيوانات، انا تنظن الكبرى والبوة كانوا تيتلقاو في وليلي، تيجيبوهم الفيل ومنهم لو رينوسيروس كانوا في الاطلس المتوسط. وهنا واحد الصوره فنيه الاطلس المتوسط في الستينات، نقول في اواخر الخمسينات. كيفاش كان الاطلس المتوسط؟ جنة عدن، كان الفيل، كان السبع، كانت لابونتير، كان لي بيشو. هذا الاطلس المتوسط في الخمسينات الى شتوه في هذا الكا راه جنة عدن. وشوفوا شنو تغير فيه. الكروكوديل لو درعه اللي تيهبط من الاطلس المتوسط الاطلس الصغير حتى الخمسينات كان فيه الكروكوديل. اللي تنقول على الكروكوديل تمشي تشوفوه في النيل وتشوفوه الجبيلات. النبات الغطاء النباتي عندنا الاحصاء الحالي اللي مضبوط عندنا 1115 نوع من النبات، وفيه اكثر من 250 نوع مستوطن، واكثر من ذلك عندنا 47 فامي مستوطنه. تمشي تولي لا فامي على مستوى لا فامي عندك الاستيطان على مستوى العائله ديال النبات، فتتخلي اللي تيكونوا خبراء في هذا المجال تتخليه يشد راسو ويقول اش واقع. الوحش لا تسأل، لي زيسبيس انديميك ديال الوحش. هنا غادي نقول لكم واحد الحاجه اللي قالوا لي في الباراباطه ديال المغاربه، كنا تنقول شحال ديالها ولا يمكن درنا خطا. الناس اللي كانوا تيكتبوا على الوحش كنا ما تنسمعوش الناس ديال الجبل شنو كتيقولوا لنا، تنقولوا لنا راه كاين الديب، تقولوا حنا ماشي الديب ما كاينش، كاين له شكر، بس يدير راه الديب كاين. هذه شهرين تلقى الديب في الاطلس المتوسط وتلقى بشكل كثير، وكاين الديب وكاين له شكر. وإلا كنتم من الناس اللي تيهتموا بالموضوع، الديب اللي تلقى في النواحي ديال الإفران راه تحط في المتحف ديال المعهد العلمي بالرباط. حتى الناس اللي داروا الكتب على الثدييات ديال المغرب ضرهم راسهم شي شويه، لانهم ما عمرهم ما انتبهوا ولا ما عمرهم باش يخدموا بالليل. كانوا تيجيو بالنهار وتيديروا شي شويه هكا ويمشيو تيقولوا لهم الناس راه كاين الديب، تيقول لي لا ماشي الديب راه شكر. ولا جاتو عند الناس يقول كاين الديب وكاين. انا نخلي هذا الهضره ديال اننا عندنا بزاف ديال الطيور، كذلك عندنا كاع شي طيور اللي عندها قيمه دوليه تواجد غير في الاطلس المتوسط. بعض الحيوانات، بعض الزواحف، بعض كاين غير في الاطلس المتوسط. وكذلك في لا فالور كولتوريل هذا اللي تتهمني كثيرا جدا عاوتاني، انه الاطلس المتوسط راه منطقه ديال المقاومه. راه انسان ديال الاطلس المتوسط هو انسان كان دائما يرفض الاستبداد بجميع انواعه، البيئي ولا الاجتماعي ولا الثقافي. كان انسان حر وكان دائما مفتوح للحضارات والتلاقح والإيشانج، لأنه ربما
هذا البعد الثقافي التاريخي حتى هو خصنا ناخذوه بعين الاعتبار في اي سياسه تنمويه. هنا انا غادي نكون شويه صريح معكم انه هذا البعد هذا هو اللي مهم جدا، البعد الثقافي ديال الاطلس المتوسط اللي خلى بعض السياسات ما تكونش سياسات تنمويه في الاطلس المتوسط. راني تيجي شي واحد تيدير راسو بانه جاي يدير التنميه او رجل التنميه، غير تيحل الدفتر ديال الاطلس المتوسط باش يشوف تيلقاو هادو راه قاوموا النصارى، راهم هزوا السلاح، راهم هادو ما نديرو معاهم حتى شي حاجه ردوا بالكم معاهم. لا يا سيدي، هادو ناس ديال خصهم يتنماو، هذا عهد جديد، وانا اظن انه في ظل العهد الجديد كاين مجال كبير لتجاوز هذه العقليات. الاطلس المتوسط مجال للتنميه، مجال للتطور. البعد الثقافي وتاريخنا هذا اعتزازنا اننا قاومنا ضد الاضطهاد ضد الاستبداد، هذا تيشرف الاطلس المتوسط، ولكن لنا حقنا في التنميه، ولا نريد ان يكون هذا الماضي عائق اي سياسه تنمويه. احنا باغيين نتنموا وباغيين نديروا تحت يدينا في هذه الحركيه الاجتماعيه والسياسه تعرف البلاد، الدستور الجديد، السياسات الجديده. انا اظن ان الاطلس المتوسط يجب ان ينخرط في هذه الديناميكيه، ولكن دائما انطلاقا من هذه المعطيات، من هذه الفوكاسيون، من هذه الاشكاليات اللي حطيناهم، لان ما غاديش نوليو دوله منطقه اقتصاديه صناعيه بغينا نتنمى، ولكن اخذا بالاعتبار هذه المعطيات هذه. الذي يخليني نقول بانه شنو هما التحديات ديال المستقبل، شنو هما الرهانات ديال المستقبل هذه المنطقه. خاصنا اولا كمجتمع مدني وبيدنا السلطات المسؤولين اننا نديرو تيب ونخرجوا هذه القيمات ديال هذا المتوسط، نحطوهم نعرفوهم وننميو المنطقه ديالنا. ودائما في هذه المعادله الصعبه بين التنميه وبين الحمايه ديال الطبيعه في اطار واحد الاستدامه، واحد الديمو. كاين دي زونجو دي كونترانت. غادي نجي نقول باغ اكزومبل على سبيل المثال كاين لي زونجو دو لا كونسيرفاسيون. راه ضروري اننا نكونوا الا بغينا نبنيو الاطلس المتوسط يكون عندنا دي زونجو معروفين، رهانات ديال الحمايه ديال الطبيعه، ديال التنوع البيولوجي، ديال لي ريسورس ناتوريل. راه ما يمكنش نديرو شي برنامج تنموي اللي ما تيراعيش هاد لونجو، هاد الرهان. عندنا لي زونجو سوسيو كولتوريل اي باتريموني، حتى هما خاصنا ناخذهم بعين الاعتبار. هاد المكونات الثقافيه والاجتماعيه خاصهم يتخذوا بعين الاعتبار ونعرفوا بهم. راه ملي تيجي البلون ماروك فير، ملي تيدار البلون ماروك فير اللي هو برنامج تنموي ديال الفلاحه، مزيان يدار البلون ماروك فير ومزيان الفلاحه تقدم، ونظن ان هذا هو الهدف من هذا البرنامج. ولكن قبل ما نديروا هذا البرنامج تنديروا واحد الخدمه شويه ديال الناس اللي تيحترموا نفسهم. شنو هي لا فوكاسيون ديال الاطلس المتوسط؟ راه قلنا قبيله بانه ما يمكنش يكون منطقه فلاحيه متقدمه، وما يمكنش يكون في منطقه صناعيه ديال الفلاحه، لان عندنا فلاحه الارض عندنا ضعيفه. ما عرفتش كيفاش هاد الناس حطوا هاد المساله ديالها وبداوا يشجعوا التشجير وتحويل الاطلس المتوسط باش يولي منطقه فلاحيه كبيره. وين مزيان، وين واش العواقب عرفناهم من تندير التشجير الاطلس المتوسط ديال الفلاحه التشجيريه راه هذا الشجر غادي يكونسومي بوكو دو، لانه غادي ياكل بزاف ديال الماء
وغادي ندخل ليه بزاف ديال الادويه وبزاف ديال لونغري لان الارض عيانه. وكما قلت قبيله بان الارض ديال الاقتصاد المتوسط هي ارض تدوز الماء 6 شهور تدوز لك كلشي الكرش ديالو، ماشي بحال الارض ديال الغرب ولا اللي باش الماء يدوز للارض للقاع ديال النهر خاصو 100 عام 200 عام. الاقتصاد المتوسط غير 6 شهور تحت الشتاء توصل للقاع ديال النهر. يعني انه هذه 3 سنوات ديال المغرب الاخضر والناس بدات تشجر بدات تدير الدواء، يمكن لي ناب دي ولاو في واحد الوضعيه اللي تكون خطيره جدا. ولا تنرجع لا فوكاسيون ديال الاقتصاد المتوسط اللي هي لا برودكسيون دو. الا كنا دي برودوي دولو تنديرو فوقو السموم اون فا برودوير دولو دو موفيز كاليتي اللي يمكن يدي اخطار كبيره على الصحه. لي نيترات ديال لي زونغري سون كونسيريجين. زين الاقتصاد المتوسط خاصو يتنمى، ما نحكمش عليه باش يبقى متخلف. شنو خصنا نديرو؟ والترافاي خاصو يبدا، وانا اظن انه هذا من ريكومونداسيون كو جيمغي بيان نديروها في اللقاء الكريم، انه الجبل تراعى فيه هذه المساله دي، انه يكون هذا الزوناج تكون واحد التقسيم. الجبل تتنمى فيه فلاحات اخرى بديله، الفلاحات البيولوجيه، الفلاحات دائمه، النشاطات ذات التاثير البيئي الضعيف. استعملنا لي بيستيسيد تنستعملوا دي بيستيسيد بيولوجيك ما عندهمش تاثيرات خطيره على الماء. كاين واحد القضيه اخرى خصنا نتعاملوا بها، بما اننا تنبرودويو الماء تنصنعوا الماء للمغرب، كاينه واحد الضريبه ايكولوجيه ترجع للجبل. هاد الريستور الايكولوجيك اللي خصها تجي من السهل تجي كاعتراف بالجبل بانه صنع له الماء، وبوزاره التنميه تترجع واحد القيمه ترجع للجبل باش الجبل ما يبقاش متخلف باش يتنمى. تتشجع انشطه بديله متقدمه عندها انهوت فالور. ملي تندير شي حاجه في الجبل تكون عندها واحد لابيل ديال الجبل، عندها قيمه اكثر وعندها منافع اكثر خاصها تفالوريزا. هادشي ما يمكنش نفالوريزيو بلا ما عرفناش لي كونترانت ولا لي زونجو بوليتيك. خصنا نديرو، انا قبيله هضرت عليها، خصنا نكونوا واعيين بانه يجب ايجاد مؤسسه تنميه الجبل، دي زاجونس دو ديفلوبمون ديال لا مونتان. وانا اظن خليفه تكون اهل باستضافه هذا النوع من المؤسسات. كاين حتى لا اطيل عليكم، الفكره هي انه الحلول اللي تنقترح مثلا نشوف معكم شنو هما الادوات اللي خصنا نخدموا بهم. نديروا التنميه، نديروا برامج عمليه، نديروا الاندهاش، نديروا بزاف ديال الانشطه برامج مهمه جدا، ولكن خاصها دائما تخدم على هذا التيريتوار، تخدم على هذه ليفوكاسيون اللي قلت لكم. الا درنا شي حاجه وما راعيناش هذه ليفوكاسيون راه ما تنديروش تنميه مستدامه. ملي تنقول لكم على سبيل المثال الماء، انا اصلا الجبل يصنع الماء، كان واحد الميكانيزم اللي حاليا يعد من الابتكارات الطبيعيه تسميه تأدية الخدمات البيئيه. درت تجربه صغيره جدا في منطقه الإثران، اظن انه حان الوقت اننا نوسعوها في خنيطره لان يمكن المجال الطبيعي لها هو خنيطره. تخاد منظومات ايكولوجيه تصنع الماء، وهذه الصناعه ديال الماء تيتم ضبطها بشكل اللي تيستعملها في السهل، وهذاك اللي تيستعملها في السهل تتوجد ليه بعض التحفيزات الضريبيه وتيرد نسبه من الارباح ديالو للجبل حتى تبقى هذه دوره حيويه. هذه الدوره الحيويه فيها اتفاق، فيها ربح اللي تيتحاوروا فيها والطرفين تيكونوا غانيون بجوجهم رابحين. الناس اللي تيكونوا في الجبل تيقولوا لهم حنا تنبروديو لكم الماء، تنصنعوا لكم الماء، نتوما تستقبلوه، تيجي عين سايس ولا وادي فلان عين فلان
ولا سيدي علي تيحل العوينات تيعمر الماء تيبيعوا لنا ب 120 ريال ولا 140 ريال، ولكن تينسى بانه راه الجبل خدم على هذا الماء، وهذا الجبل عنده حقه في هذه الصناعه هذه الساكنه الجبل اللي باقيه في الجبل حاضيه الماء وجالسه في الجبل ما دايره حتى شي حاجه عندها حق في هذا الماء. وضروره رجوع نسبه من الارباح تحفيزات ضريبيه لهذا الجبل حتى تبقى هذه الدوره دوره دائمه. فيتال فرنسا وعاو بهذه القضيه هذه شحال فيتال ملي بغات تبقى هذه المدينه يكون عنده شهره دوليه عالميه شرات كاع الاراضي الفلاحيه اللي دايره بالعين، الاف الهكتارات شراتهم دايرين بالعين، وقالت بما انه نقدر اي فلاح تقدر تاثر ليا على الماء ويخسر ليا وما يبقاش تيتباع عاد تيديروا الناس كاع بالطيب، شرات كاع الاراضي كاملين وقالت لهم ودي من هنا لقدام اللي بغى يستعمل شي ارض من هذه الاراضي ديال عين فيتال ديال فيتال ماشي عين فيتال ديال فراس فيتال ديال فرنسا اللي بغى يستعمل الارض لان الارض عرفتي الا ما خدماتش تموت، الارض الا ما تحركاتش تاثر على الماء، الا ما تصنع الا ما تفلحاتش التاثير ديالها تيكون اكثر خطوره على ارض فلاحيه مستعمله. اللي بغى يدخل على الارض تدير معاه كونطرا، شنو خاصك دير، شنو هما لي بيستيسيد اللي خاصك دير، شنو هما لي زونغري اللي خاصك دير، شنو هما نوع الفلاحات اللي خاصك دير، وتضبط معاه واحد الكونطرا تتخلي انه العمل يكون ان الارض خدامه كاين انتاج وما كاينش تاثير على الماء. الاطلس المتوسط اظنه مجال لهذا النوع من المقاربات المبدعه والتشاركيه وبدون مشاركه الانسان، مشاركه هذا الامازيغي الحر في هذا الجبل راه بدون راه البرامج تبقى برامج، ولا ما خديناش بعين الاعتبار هذه المعطيات ديال لا فوكاسيون ديال الانتيغريتي ديال لو بيزاج غادي نديروا اخطاء، ونظن انه الوقت ما تيسمحلناش نديروا اخطاء لان بركه شي دابا في المتوسط. وشكرا.